السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي الطلاب، درسنا اليوم في التربية الوطنية. عنوان هذا الدرس: مؤسسات الحماية الاجتماعية. أهداف الدرس: أن يصبح الطالب قادرا على أن أولا يعلل إنشاء الدولة لمؤسسات الحماية الاجتماعية. ثانيا يعدد مؤسسات الحماية الاجتماعية في لبنان. ثالثا يعدد مهام الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي. رابعا يعدد مهام تعاونية موظفي الدولة. نبدأ درسنا بهذا التساؤل: لماذا أنشأت الدولة اللبنانية مؤسسات الحماية الاجتماعية؟ مع أننا أسلفنا في الدرس الماضي أنها ضمنت الحقوق الاقتصادية والاجتماعية من خلال النصوص القانونية، وكذلك من خلال التنمية المتوازنة والشاملة، ومن خلال هيئات المجتمع المدني. ولكن الدولة وحدها والجمعيات الأهلية لا تستطيع تأمين الحقوق الاقتصادية والاجتماعية. لذلك أنشأت الدولة مؤسسات الحماية الاجتماعية من أجل تأمين الحقوق الاقتصادية والاجتماعية للمواطنين. فما هي مؤسسات الحماية الاجتماعية في لبنان إذن؟ مؤسسات الحماية الاجتماعية في لبنان هي: أولا الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي. ثانيا تعاونية موظفي الدولة. ثالثا مراكز الرعاية الاجتماعية. نبدأ بالصندوق الوطني للضمان الاجتماعي، وهذا هو مبنى الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي فرع الدورة. يقوم الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي بضمان الأمور التالية: أولا بضمان المرض والأمومة. ثانيا ضمان طوارئ العمل والأمراض المهنية. ثالثا تقديم المساعدات العائلية. رابعا تعويض نهاية الخدمة للعمال والمستخدمين. ولكن ما هو المقصود بطوارئ العمل؟ وما هو تعويض نهاية الخدمة؟ طوارئ العمل هو ما يصيب العامل من أضرار جسدية أثناء دوام العمل، فإذا كان العامل بناء في شركة لبناء ووقع عليه شيء ثقيل أو وقع بمكان مرتفع، يتعهد الصندوق الوطني للضمان الاجتماعي بنفقات الاستشفاء والطبابة لهذا العامل. أما تعويض نهاية الخدمة فهو مبلغ من المال يتقاضاه العامل أو الموظف عند بلوغه سن التقاعد أو انتهاء خدمته، ويبلغ سن التقاعد في لبنان 64 عاما. ننتقل الآن إلى تعاونية موظفي الدولة، وهذا هو مبنى تعاونية موظفي الدولة. والسؤال: من يستفيد من خدمات هذه التعاونية؟ يستفيد من خدمات تعاونية موظفي الدولة الموظفون في القطاع العام التابع للدولة. وتشمل خدمات تعاونية موظفي الدولة ما يلي: أولا تغطية نفقات الطبابة والاستشفاء. ثانيا تقديم مساعدات مالية للموظف في حال وفاة أحد أفراد عائلته ولعائلته في حال وفاته. ثالثا تقدم التعاونية منحا مقطوعة لمناسبة الزواج والولادة عند الموظف. رابعا تقدم حسومات في التعرفة والأسعار بموجب اتفاقات تعقدها مع مؤسسات تجارية وغير تجارية تنتج على سبيل المثال الملابس والمواد الغذائية، فيحصل الموظف من هذه المؤسسات على الملابس والمواد الغذائية بأسعار مخفضة. وأخيرا يتساءل هذا الطالب المجد: أين الواجب؟ الواجب نسخ محتوى الفيديو على الدفتر بخط واضح وجميل، ودمتم بصحة وعافية.